والبحر كل شيء قبل المغرب. ما كانش الريح. كان مزيان، كان مزيان البحر. المغرب كان بلا غطا بلا نوح ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله. اش كتسمى هذا المصيد هذا؟ السلك هذا بلاصه السرقه السرقه اه هي اللي قال لنا عزيز هي اللي قال لنا هذا معروف هذوك الناس الاولين اللي كانوا يصيدوا كيقول لي السلك عرفت كيفاش كان واحد شي سلك بلاصه الحيط كان واحد القريان اه يا السلك وبقى كيدوب بلا ما يدير دي صافي تا اهبط على الدار طاح داروا الحيط من بعد داروا الحيط داروا الحيط هذا تعال هنا ما كل كان واحد يقول لي السلك غادي السلك لا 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 حدنا الداخل لا لا الداخل بارباص راه اللي قلت لك هي اللي قلت لك انا بارباص القندوزو الهيريز ياك كنتي تماك الحوت موجود تبارك الله او الثمن ما كاينش الثمن اللي ما كاينش تماك كان داير 50 درهم تماك في سميتو في بارباص راه تبارك الله هذا الشيء خاصك الجراندي الجراندي ولي ب 50 درهم اييه حتى في كوربي شحال 50 ابلاغ ياك شنو ملي شد تبارك الله زوينه تبارك الله اما بارك كتجي شويه المعلم جاب الله شي بركة سير سير السي عزيز سير السي جواد سير السي جواد عطي السي جواد لا سير الرئيس سير الرئيس سير الرئيس سير بصحة وراحة الله يكبر بيك الأقدار جابتنا اكنا غادي قلنا طلع على هذا المصيد هذا على مولانا اليوم وقت قال لك زوينة تبارك حرشة زوينة تكون كيلو ونص هذيك ياك وقيلا كيلو ابلغ ما كتوصل حتى كتوصل 700 800 غرام ايوا الحمد لله حنا من هنا عارفين الرئيس الله يسخر واخا الاجواء شويه ما كتساعدش على الصيد كاين ريح بزاف ولكن الحمد لله الرئيس هذا تبارك الله ضرب واحد الشريط صديق ديالي ضرب واحد الهبده محرك واخا كاين هذيك الكونديسيون صعاب شويه محرك شويه الحوت هذه راه هي فيها باينه شاده الحوت الله يسخر وخيرت ولي بيك خيارت شوف العائله ديال بكير هما اللي واقفين هنا على القضيه هو اللي واقفين على القضيه هنايا وكيقول لك كلشي بلادي بلادي كلشي بلادي بلادي سير الرئيس سير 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 الله بسم الله جاك الخير الله يكبر بيك تبارك الله عليك هذه في خاطر الرياس فاش كنت درتو الحفله في الربعين بسم الله يا سلام ما شاء الله دي خطر جميع الاحباب جميع الرياس الرئيس عبد الله مع الرئيس صديق ديالو اجي شربات يا الرئيس الريح الريح
قول بسم الله، عطاك الرئيس شي حاجه قول بسم الله. سلام سلام. دير دير كيقولوا دير يعني.